اسماء. راكي. غدا ان شاء الله في الليل مع مر المغرب ولا المهم انا قبل ما ندير live غنقول لكم الوقيته. اسماء، توحشتك اسماء. راكي باقا مع ساره ولا في دارك؟ شاهين، شكرا شاهين، بارك الله فيك. ايه مع ساره. المهم الدراري، كمال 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 راه مزيان، كيسلم عليكم. دابا يخرج حتى هو، بقى له والو ان شاء الله يخرج. المهم حتى الغدا ونهضروا ان شاء الله. الله غدا يسهل. ان شاء الله نهضروا. والله الا توحشنا، عرفتي بقيت كندخل دوك الريكوردات اللي كانوا كيطاغيونا وداك الشيء ديالنا، ولكن اختي راه غير عين وصافي، عرفتي كلشي تفرتك في دقه وحده. معليش، شوفي هذا ابتلاء من عند ربي، ياك الا جاب شي حاجة تجي من عند ربي ماشي مشكل. voilà هادشي كنت كنقول لهم، هادشي كيجي من عند الله، الحمد لله. ما عرفناش علاش ربي بعدنا ولا علاش ربي دار لينا هادشي، بعد عندنا بزاف د الحوايج خايبين. ديما قولوا الحمد لله. هذا ابتلاء الحمد لله، وعادي normal. وكمال انا معاه حتى يخرج ان شاء الله، وانا ماشي كصحابو، انا ما نسمحش فيه، ودابا يخرج ان شاء الله. كامل ناس ملاح، كامل ناس ملاح، يسهل عليه. هذا ما كان. اما الشيء الاخر راه ما كاين والو الدراري، شفتوا الشيء الاخر كان لا صحاب لا والو، ما كاينش، ما عنده حتى واحد، كاين امو وكاين انا وتحبس، امو وانا و stop.